الحمد لله الذي خلق كل شيء بقدر وغفر ذنوب المستغفرين لا سيما بسحر، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بإشارته انشق القمر وكان نبيا وبين الماء والطين أبو البشر، وعلى آله وأصحابه خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وحيدر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. اعلموا أن الدنيا دار الفناء والغرور، والآخرة دار البقاء والسرور. اعلموا أن الموت كأس كل ناس شاربوها، والقبر باب كل ناس داخلوها، كما قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل من عليها فان، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يا من بدنياه اشتغل قد غره طول الأمل، أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل. الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. اصبر على أهوالها، لا موت إلا بالأجل. قليل عمرنا في دار الدنيا، ومرجعنا إلى بيت التراب. ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. له ملك ينادي كل يوم لدول الموت وابنوا للخراب. بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. إنه جواد كريم ملك غفور رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن
سيدنا محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد بعدد من صلى وصام وصل عليه بعدد من قعد وقام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين تعادلوا وتراحموا عباد الله رحمكم الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله اذكروا الله اذكروا الله العظيم الجليل الجبار يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأكبر والله يعلم ما تصنعون.